Livres صوالح شابين و cute. جبنا لكم panier pique-nique ونوزي يدو العقل. ونبدا لكم بالموديل الاول، جاي blanc بال rose. شوفوا لي اليدين تاعه جايين بالجلد ومتان وشابين. ودركا اروحوا نشوفوا الداخل واش فيه. شوفوا فيه كاع واش تسحقوا للنزهه تاعكم. شوفوا لي من الداخل تاني جاي بالجلد. اروحوا نوري لكم فيه ربعه تاع les assiettes هكا، وعندكم هكا كيفاش ديروهم بلاصتهم باينة كيما راكم تشوفوا. وزيد كيما راكم تشوفوا يجي فيهم ربعه تاع الفراشط والمغارف والخدامه، ويجي فيهم ربعه تاع الكيسان، وهكا هادي وين ديري الملح زوج. وعندك تاني هذا ال sac isotherme باش ديري فيه الماكلة تاعك وكاع. شوفوا لي مخدوم بالالومنيوم من الداخل. ونروح لكم للزوج، هذا كيما الاول بصح في الحجم الصغير، هذا يجي pour deux personnes. شوفوا لي هنا يجي فيه زوج زوج من كل حاجة. شوفوا لي من الداخل كي شباب يهبل ويدي العقل، و même جايين كاع مغلفين من الداخل و la qualité بزاف شابه كيما راكم تشوفوا. درك نروح لكم troisième modèle، هذا تاع les nouveaux mariés ولا اللي راها تجهز ولا هذا غير ديه معاك. شوفوا لي كي داير الشكل تاع القلب من الداخل، la couleur بال marron بال gris، هذا يهبل تاني فيه زوج زوج من كل حاجة. وشوفوا هنا راني صورت لكم اليدين تاعهم كاع كيما راكم تشوفوا جايين بالجلد وحاجه متينة. وشوفوا لي هاد la couleur بال beige جاية classe، حاجة ما دايراش كاع تاني، ولا كيفها وهي هكا بال noir ولا عندكم بال marron. هادو كاع جايين فيهم زوج زوج من كل حاجة. وزيد كاع صوالح تسحقيهم راهم كاينين، زيدي غير الماكلة برك كيما راكم تشوفوا. تولي تبغي تخرجي تفدي معاك غير le panier تاعك وتخرجي. واكيد هادو وين تلقاهم متوفرين حصريا عند جابر ماركت. مرحبا بكم عندنا.